خلق لكم ما في الأرض جميعا هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة إني جاعل في الأرض خليفة गोल ता किस में चेंज होगा हाल में قالوا أتجعل فيها قالوا أنجعل فيها من يفسد فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ويسفك الدماء ونحن نسبح ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون قال